monde et bienvenue encore une fois sur notre chaîne. On va aborder aujourd'hui notre premier cours sur la communication dans l'entreprise. On va travailler bien sûr sur le plan suivant. On va commencer par une petite définition du terme communication. Par la suite, on va vous présenter le système de communication dans l'entreprise, les objectifs de cette communication, la fonction communication, les outils de la communication et enfin la communication comme composante de la mobilisation. إذا مرحبا فيديو آخر. اليوم اختارينا نتحدث على التواصل نظرا لأهميته في المقاولة، فهو يعد إحدى آليات تدبير الموارد البشرية. Donc la communication est devenue ou bien reste au centre de la gestion des ressources humaines vu son importance et son impact réel dans les entreprises, ou bien sur l'entreprise ou sur la productivité de l'entreprise. Alors là, المنهجية اللي نعتمدها أولا سنقوم بتعريف التواصل، ما هو التواصل، نظام التواصل في المقاولة، أهداف التواصل، التواصل كوظيفة كمهمة أساسية، آلية التواصل، وطبعا وفي الأخير التواصل كمكون أو آلية لتحريك. فاش نقولوا أنا موبيليزاسيون، موبيليزي هو القيام بتحريك إدماج إدماج ذاك العنصر البشري من أجل النهوض بالمؤسسة. إذن سنقوم بتقديم التعريف الخاص بمصطلح التواصل. Donc on va définir le terme communication. Alors là, la communication est l'ensemble des mécanismes formels ou informels favorisant les possibilités d'un échange au terme duquel chacun des acteurs de l'entreprise aura le sentiment d'avoir atteint ses objectifs d'information et d'écoute de l'autre. إذا هنا التواصل هو واحد العملية اللي من خلالها تيتم نقل الأفكار والتجارب وتبادل المعارف بين الأفراد والجماعات، وتيقدر يكون هذا التواصل ذاتي بين الشخص ونفسه أو لا بين الأفراد والجماعات بين الآخرين. بمعنى آخر وحسب التعريف اللي عندنا هنايا، فالتواصل هي واحد المجموعة من الميكانيزمات أو الآليات ممكن تكون رسمية أو غير رسمية اللي كتمكن أو لا كتعطينا إمكانية تبادل. وهذا التبادل تيخلي أنه جميع مكونات المؤسسة أو المقاولة كيحس بأنه إلى إتي انفورمي إلى إتي أوكوتي، تم الاستجابة الطلبات ديالو من خلال المعلومة اللي وصلته ومن خلال الاستماع إليه. بمعنى آخر التواصل هو تفاهم ما بين طرفين معينين، واحد جوج الأنظمة أو جوج الكيانين أو جوج الشخصين، لأن التواصل ما كيكونش بين الأشخاص الأفراد فقط، يقدر يكون ما بين جوج الأنظمة جوج الكيانين، واحد المؤسسة وواحد المؤسسة، تيكون واحد الطرف هو مرسل وطرف آخر مستقبل، طرف كيرسل معلومة وطرف كيستقبلها، وهنا كيحدث واحد التفاعل إيجابي بيناتهم. إذا كنظن أنني حاولت نوصلكم شيئا ما التعريف الخاص بالتواصل أو لا كومونيكاسيون. أكيد النقطة الثانية إن شاء الله هي ما هي أهداف التواصل. La communication favorise la compréhension, la confrontation, la circulation et la cohésion. Ces objectifs vont servir à diffuser auprès des personnels concernés les orientations générales, les objectifs, les directives, les événements de la vie de l'entreprise et les résultats obtenus à tous les niveaux. إذا هنا من كما قلنا فأهداف التواصل غادي تمكن أو لا غادي تحفز أو لا غادي تساعد على الحوار، على التفاهم à travers le dialogue et le partage d'informations, la confrontation، تبادل وجهات النظر، التضامن
غادي يتمكن أيضا من نشر أو إيداع المعلومة للجميع مستخدمي المؤسسة أو موظفي المؤسسة أو الأطر المؤسسة. يعني هذه المعلومة اللي ممكن تكون عبارة عن توجهات عامة، أهداف المؤسسة، توجيهاتها، وهنا ملي كنقولوا المؤسسة سي لا ديريكسيون جينيرال، الأحداث ديال الحياة المؤسسة، الأهداف المسطرة ديالها، وأيضا النتائج المحققة على جميع المستويات. هدف ثاني هو أنه un système de communication va servir à développer l'écoute des personnels de manière à recueillir les données nécessaires à l'appréciation du climat de travail, de la demande sociale. Donc, à travers, si on encourage la communication entre les personnels, ça serait possible pour nous de recueillir le maximum de données nécessaires à l'appréciation du climat de travail, de la demande sociale. يعني هاد المعلومات اللي غادي نستطيعوا ناخذوها من خلال الاستماع لهاد الناس هي معلومات اللي غادي تمكن من تقييم او لا فوالا نقدروا نقولوا تقييم ديال المناخ العام ديال الطلب الاجتماعي يعني داخل المؤسسه. ايضا هدف ثالث هو انه هاد السيستيم دو كومونيكاسيون va servir à faciliter une dynamique des échanges entre les différents groupes et structures de l'entreprise. يعني غادي تولي عندنا إمكانية تبادل ما بين مختلف المجموعات أو المصالح أو الأقسام أو البنيات ديال المقاولة. Alors pour récapituler, alors là ce qu'on constate c'est qu'on est passé d'une communication instrumentale à une communication plus stratégique. Pourquoi plus stratégique? Parce qu'il va permettre d'encourager la participation de l'ensemble du personnel de l'entreprise et bien sûr à travers cette participation on va leur permettre de communiquer, de donner leur point de vue. Donc là, on va leur permettre de participer à la prise de décision. Bien sûr, ceci va nous permettre, ou bien cette communication à travers ses effets positifs va être à la hauteur des ambitions de l'entreprise puisqu'il va permettre de se recentrer sur des actions plus concrètes et moins onéreuses. إذا هنا إلا استطعت نشرح autrement dit هو أنه الإشراك ديال كل مكونات المؤسسة. فاش نقول مكونات غالبا غادي نتحدث على العنصر البشري، فإشراكه في المؤسسة من خلال الاستماع إليه وجهات النظر أفكار يعني التجارب الاستماع إليها اللي من شأنها فاش نقول أفكار أو تجارب ستهم طبعا مجال الشغل المؤسسة. فإشراك هذا الشخص أو العنصر البشري غادي يمكن يعني غادي نقدروا نستجمعوا هي فاش قلت لكم recueillir l'ensemble des données. دونك غادي نستجمعوا مجموعة من المعطيات اللي خديناها بحال on va commencer à filtrer كناخذوا المعلومات اللي في مصلحة المؤسسة. إذا هنا إشراك يعني أخذ بالرأي ديجا à ce niveau-là je motive ديك لا بيرسون علاش لأن خديت برأيها دونك je la motive ديك الرأي ديالها il sera positif pour l'avancement pour avancer avec l'entreprise. donc ici في هذا المستوى هذا جو موتيف ديجا كي قلت لكم لا بيرسون كنقوم باشراكه في لا بريز دو ديسيزيون. يعني ما كيبقاش هو واحد لا بيرسون يعني كي اكزيرس واحد مجموعه من المهام ان انسومبل دو تاش يعني بحال شي آلة، مي هو انسان اللي مساهم
كيحس بنجاح المؤسسه من خلال هذا الشيء اللي استجمعنا كوم دوني ودراسه هاد لي دوني. كي قلت لكم اون فالي فيلتري ونشوفوهم مقارنه مع التوجهات العامه للمؤسسه، فاكيد هاد الشيء غيمكننا كيف قلت لكم في الاخير سو سونطري سور دي زاكسيون بلو كونكريت. يمكننا من اننا ناخذوا واحد دي زاكسيون، يعني ناخذوا ونقولوا واحد القرارات اللي معقوله واقل خطوره بالنسبه للمؤسسه، واللي تقدر تساعد يعني في تطور المؤسسه.